هاشتاج، خليكم معنا. قطعني يا زلمة، شو بك؟ يا زلمة شو هيدا؟ هيدا لبنان هيك على طول يا زلمة، هيك بيقعد بيسكر على خيره ما بيقطع غيره. قطعني يا خيي، قطعني بدي فل. خلصنا بقى. الشغلة بتأثر، لأنه أهم شيء الشبيبة والشباب والولاد كثير بيتأثروا بالشيء اللي هن عم بيشتغلوا عليه. بقى وقت بتكون لعبة هالشيء بتدخل أكثر من واحد يوعظهم ويعطيهم دروس بالأخلاق. بتساعدني كتلميذ مدرسة إني أسوق بعدين بطريقة متحضرة أكثر. RRL حيخليني أحترم حالي، أحترم غيري بالسواقة، وأهم شيء أحترم سيارتي.